منين مشترين هاي؟ اشتريناها من اسرائيل. شلون؟ اشتريناها من اسرائيل. يا اخي يسلمك. جتنا هديه من السعودية. اويلي. بس طبعا صدق مبروك عليكم. مبروك، الله يبارك لك ان شاء الله. هاي ايش قد سرندل؟ 4 لو 6؟ 6 سرندل. ها؟ 6 سرندل. اضحك. 50 كيلو تصير 14 لتر بنزين. يا محمد. خوش والله. بس رهيبة والله. رهيبة. اي رهيبة بس ضيقه. شنو ضيقه؟ ضيقه. ها؟ ومن السائق ابراهيم؟ السائق منو؟ ابراهيم السائق، واني ادفع. ايش تدفع؟ ادفع من قدام. لا والله ما احول. ليش؟ ما احول. بس رهيبة والله. رهيبة، اقول لك تلقاها. ايه غيرها قول مسدس. لا يفكها قدام. والله ايش قد وصلتكم هاي؟ ايش بيها سعرها؟ وصلتنا ايه؟ دفتر ونص. ايش قد؟ دفتر ونص. يا محمد. ليش سيارة شو اسمه دفتر ونص؟ دفتر ونص دازها فاضل. هاي فاضل. فاضل المخلب. يعني داز لك اياها فاضل؟ يا فاضل، وشركنا بها انا وابراهيم. ابراهيم دفع نص دفتر. والله هوسه هوسه. إيه؟ هوسه قصيد. يا دار وين اهلك؟ يا دار دليني. ايه وعن نازلين الحرم يا دار خبريني. ايه قلبي سروت الجبل ونضيع الهامل. هامل. يا ريتنا بنسى بقربه لابن زامل. زامل. يقول ابو خليل الشايل الكرعان وما حد من الهوى ويعاد للخصيان. ايامي. بعد بعد يا خيي. ابراهيم يا ابو تينه. ايه يقول واي فنجان على الجبل وش مطيب. ايه وهل صبوبك عارفين القدار. قدار. لو كان صافين الحديدة قريب. قريب. والله ما يلحق الضيم جاره. جاره. وبسلامة السامعين. تسلم، صح لسانك. الله يسلمك. شوف ضب ابراهيم. شو قام يبدع والله. ضب ابراهيم ضبه تسوى 55 ورقة. ورقة. اضحك. هذا من جدنا يا عوض. كان ضليت شوي. يا معود يلا. شلون تصوير يخبل. يقول اذانها ذان الشورتانه. اي اي صح لسانك. صح لسانك والله. شوفها هاي تقول والله، شوفها شوف شنو؟